عليكم. اليوم على هذا سميتو البي دي اف ديال صحاب البي اف او. عندنا واحد تيب ديال البروجي ديال اللي هو سميتو لو كابيتال immatériel et son développement dans la région بالملا الخنيفرة. الناس اللي بغاو يشوفوا هاد سميتو هاد السي جي الا كانوا تيخدموا مع الاستاذ زاهد راه البروف زاهد اللي كان اونكادري، ممكن يشوفوا هاد ليكزامبل هذا. انا السميه ديال الدراري تندير واحد السميه ديال الدراري الناس اللي غادي يسوتنيو، لا الناس اللي هنا مثلا كاين زاهد عبد القهار، وكاين السميات ديال الدراري الطلبه. انا البروف رشيم حنان، فلول مولاي المهدي مولاي المهدي، العلاوي عيشه، خدواش كادوري الحسن كادوري الحسن. هنا تدير واحد الغوميرسيومون، تنزيدو للباج الثاني لا سومير تنقدم فيها الشابيتر الاولى اش بغيت ندير فيها. مثلا بحال هنا مثلا دارو ديفينيتيف دي كونسيبت دي كابيتال immatériel تيبولوجي اي ميثود دي فالياسيون. من بعد دارو لانتروداكسيون دي شابيتر. ها واضح. هنا الكونكلي مهم تديرو سيكسيون واحد سيكسيون جوج الكونكليزيون ديال الشابيتر، شابيتر جوج عاوتاني سيكسيون واحد سيكسيون جوج الكونكليزيون ديال الشابيتر. عاد باش دارو مثلا بحال البارتي الاولى مثلا قسموا هذا على جوج بارتيات. مثلا البارتي الثانيه دايرين فيها ايتيد كونتيتاتيف سيغ لو كابيتال هيما دون لا ريجيون دو بني ملا الخنيفه. دارو فيه تا هو جوج شابيترات. في الشابيتر الاولى صافي. هنا نساو ما داروش البارتي واحد وداروا فيها شنو بغاو يديروا فيها، مشاو نيشان البارتي الثانيه. هذا واحد لافوت داروه. هنا لانتروداكسيون جينيرال. ها هي البارتي واحد ابيرسي سيغ لو كابيتال immatériel. واحد لانتروداكسيون ديال البارتي. هنا مثلا هزيتي مثلا شي حاجه ولا شي سميتو من شي سيت ويب ولا شي حاجه تيديروها هنايا. بحال هنا مثلا شوف الا لاحظنا شاش دايرين كيميتر نوفو جو ايكونوميك. المهم هنا شي سيت ولا شي حاجه بحال هكا واقيلا اديشن اودرويز باج 56. مشاو تيقلبوا شي حاجه بلونجلي مزيان اجتهاد. تجي شويه الضو. La structure de l'entreprise. On a l'image de l'entreprise, les figures, les sources. المهم ديما اي حاجه درتيها غادي ديري ليها السورس ديالها. méthode d'évaluation des activités matérielles سيكسيون جوج.
هنا ميزير ابروكسيماسيون كاركتيرستيك ليميت ديالو. ناخدو مثلا واحد الاول نيفو دو فورماسيون دو 25 jusqu'à 64 ans. Les caractéristiques, quel pourcentage de formation dit secondaire et dit supérieur nombre d'années de scolarité. هذا الكونكليزيون ديال الشابيتر الثانية، الكونكليزيون كامل ديال بارتي 1. غادي تبدا البارتي الثانية l'étude quantitative du capital humain dans la région de بن ملال الخنيفرة. هنا طنجة تطوان الحسيمة أوريونتال، فاس مكناس، رباط سلا كونيطرا، بني ملال الخنيفرة، كازابلانكا سطات. هنا الجهات مراكش أسفي، درعا، تافيلالت. هنا لا كيل فوتر ريجيون. هنا ستاتيستيك اللي دارو الطلبة، مبقاش ضروري دير ستاتيستيك، ولكن نظرا لهاد الظروف نديرو شي قيم اللي هما استيمي، ولا بناء على الدراسات القديمة مثلا نزيدو شي دراسات جديدة وكملو.
هنا واحد التيب ديال لو كونترول دو لونتربريز. كاينه سوسيتي فاميليال انديبوندون، une filiale d'un groupe national, une filiale d'une société ou d'un groupe étranger, une société à capital mixte étranger, autre. نتوما شي فقرة إلا ما سمعتوهاش ولا سميتو خليوها في كومونتير وغادي نشوفو من بعد لي كومونتير ديالكم. La structure juridique de votre entreprise كاينة CSA SAR اللي هي Société Anonyme Responsabilité Limitée، ولا CNC، كاينين لي اوتر بزاف. هنا عاوتاني le produit ou le person ou les présentations de l'entreprise à la fois sont destinées pour le marché. هنا اونتر 18 24 25 بين 25 و 30 والناس اللي عندهم 30 الفوق فوتر اج. داروا واحد الدراسة ستاتيستيك على لاج ديالهم، على شكون هما، واش راجل ولا مرا، لا ريجيون ديالهم، فوتر كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل، واش سالاري، واش ديريكتور دو انتربريز ولا ايتيديون ولا. مزيان هادشي اللي دارو. دابا تيحطو تحت كل سميتو كل فيغور تيحطو تحتو الكومونتير ديالو، مثلا بحال هاد الدياغرام هذا ديال التيب دو كونترول دو لونتربريز. هنا سوسيتي فاميليال انديبوندون اون فيليال دان غروب ناسيونال. مزيان هادشي اللي دارو. Donc il est la taille de l'entreprise dans laquelle vous travaillez. ممكن دروك مثلا قسموا هادشي بيناتكم، كل واحد يخدم على شي حاجة. الا خدم كل واحد على شي حاجة بالضبط وخدمها مزيان تساولتو زعما بيناتكم، ممكن غادي يطلع لكم داك السي في ديالكم مزيان. ولكن المهم هو انكم تكونوا فاهمين داكشي، متبقاش في السوتنونس مغاديش يعقل عليك الاستاذ بلي كيستيون وراك شي حاجة. الا عندكم شي زهر هي غير يشدو منكم غير لي بروجي بلا بريزونطاسيون. على الكونكلوزيون ديال البارتي الثانية، كونكلوزيون جينيرال بيبليوغرافي. هنا نكونو كملنا.